عندي وليدي من نهار الاربعاء 12 جا على 11:30، على 12 يعاود يولي للمسيد. جا ليا قال لي ماما، شربنا الخبز وحليب، قال لي ماما الوقت تاع l'école نروح نقرا. خزر فيا الوقت زوج خطرات ثلاثة ويقول لي ماما الوقت نروح. قلت له روح نوني، ارفد التليفون تاعك ديه معاك، نقزني قلبي، ادي تليفون معاك. قال لي انا رايح. على 4:30 جابوا لي غير sac à dos تاعو. قلت لهم الطفل وين راه؟ قالوا لي tata ما جاش يقرا اليوم. على 12 اللي سقسيت وين جرينا، الجدارمية ما خلينا حتى بلاصه.